يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ويا من هو بالبر معروف وبالإحسان موصوف. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم سهل علينا كل سهل برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا الله الحي الكريم سبحان الله رب العالمين والحمد لله رب العالمين. اسالكم موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اسم. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ولد الاولين يا اخر الاخرين يا ذو القوه المتين يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. اللهم اكرمنا ولا تهنا، اللهم ارزقنا ولا تنقصنا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربي زدني علما ربي زدني علما. اللهم ايد الاسلام والمسلمين وذل الكفار والمشركين وانصر عبادك واعداء الدين. اللهم اجعل افئدة من الناس تهدي الينا وارزقنا من الثمرات. اللهم ارزقنا من الثمرات اللهم ارزقنا من الثمرات. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم استر عوراتنا ومن رواتنا واسترنا بسترك الجميل. اللهم احفظنا من الآفات والبلايات. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان والقرآن العظيم واشرح صدورنا للإيمان وللإسلام. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا حلالا طيبا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا متقبلا وعمرا طويلا مباركا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعالى في ذي الجلال والإكرام. اللهم اهد سبل السلام فإنك أنت السلام تبارك ربنا وتعالى في ذي الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتمم لنا بالخير وتمم لنا بالخير يا مستعان يا مستعان يا مستعان. وبك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين برحمته.